الكبير ابو علي، الله يعطيه الصحة والعافية. الرجل يعني عنده صوت ما حد امتلكه. صح. اي، وعنده اغاني تذكر، يعني هو صاحب الطرب. مع كل هاي السنوات ما جمعكم عمل اثنيناتكم؟ يعني عجيب. هو لو يجي يمثل ينجمع عمل اكيد. هو خطيه ساكن بالناصريه واني هنا. ما فكرتم كل هاي السنوات انه انتم ولد ولاية واحدة، ولد مدينة؟ ليش لا والله. هسه يلا بلكت كاتب يسمعك او يلا يسوي لنا عمل اني هذا نداء للكتاب. والله جديات، ليش لا؟ والله الله يعطيه الصحة والعافية. حلوة والله يعني. الله يعطيه الصحة والعافية. نخلتين والله، انتم نخلتين. نشاهد الصورة اللي بعدها. هاي ايش قد جايب لي صور.